بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ان شاء الله على القناة. حلوياتنا تاع العيد، نصور معكم الرخامة بالتمر والكاوكاو. نخليكم مع طريقة التحضير ديالهم ان شاء الله. عندي كيلو تاع الكاوكاو محمر، هاد الكاوكاو البلي الصغير، نحمروه مزيان هكا في الفران، نحيدو منه زلافه عامره صافي. غادي نقلعو له القشره، يعني ماشي كامل، يعني النص ديالو نحيدو له القشرة والنص نخليوه. هنا راني هرمشتو في ال hachoir بحال هكا مايل للغليظ، وانتم الا بغيتو خفتو لا تبقى يتهرس معكم في التقطاع هرمشوه شوية رقيق. والتمر هنا عندي كانت بقات لي في الدار هذه التمر المعجون، انا غادي نخدم غير بها، وهي الاصل ديالها كتخدم بالتمر مفور. يعني من الاحسن تفوروا التمر، كيلو نتاع التمر تقلعوا له يعني العظم ديالو هكا وتفوروها وترفسوها بشي فرشيطه ولا. والزبده عندي La Prairie 500 غرام، غادي نحيد منها تقريبا 3 معالق عامرين، والباقي غادي نخدم به. غادي نعجن التمر ديالي بحال هكا مزيان. واذا كانت عندكم التمر مفوره ما غاديش تذوبوا الزبدة، الا كانت عندكم التمر هكا معجون بحالي هذيك الزبدة غادي تذوبوها، يعني ماشي بزاف كاع، يعني تخلوها تطبخ بزاف باش تسخن التمر مزيان. التمر تكون باردة، ونزيدو زلافه عامرة نتاع سنيده، تدخلوا السنيده مزيان مع التمر هكا والزبده تذوب سنيده. وغادي نزيد القوقاو اللي مهرمش بحال هكا، نفس الطريقة. الا بغيتو ديروها باللوز، الا كان عندكم اللوز راه كتجي لذيذة عاد على القوقاو. غنزيد 2 ساشيات تاع خميره الحلوة وزن 16 غرام ولا 14 غرام. غنزيد شوية نتاع الفرينة، الا كنتو درتو الفرين التمر مفور راه كترفد لكم زلافه نتاع الفرينة، والا درتو هاد المعجون هادي حيت كتكون باردة ما ترفدلكمش الفرينة بزاف، ما تكثرش الفرينة، يعني غير بعينكم ميزانكم. صافي غادي تلموها بحال هكا بهاد الطريقة هكا كره، وتسرحوها هكا فوق كاغط الزبدة في الصينية اللي غادي يدخل لكم الفران. وهاد الاثناء انا راني مشعله الفران، وانا نقرص فيها وان الفران يكون دايرته يسخن. ما ترقوهاش بزاف وما تغلظوهاش بزاف. انا هنا الحلوة ديالي راها طابت، غادي نخليها تبرد. الا درتوها في الصباح ما ديروهاش الشوكولاط حتى العشية. درتوها في العشية حتى الغدوه له الصباح، عاد المهم تخدموها وهي باردة مزيان، عاد ديروا لها الشوكولاط. هنايا الشوكولاط انا ذوبته، انا عندي غير كالا، درت كالا يعني 900 غرام، هذيك القبسه الكبيرة حيدت منها واحد الطبقة وشي 4 ديال الحبات تقريبا كتدخل ديك القبسه نتاع الشوكولاط كامل، وانا نحيت غير طبقه وواحدة 4 حبات. ومن ذوبوا الشوكولاط ذوبوا حتى البيضة في نفس الوقت، باش غير ديروا ديك الشوكولاط الكحله في الاول ولا العكس، وديروا هاد الخطوط هادو، تكون يعني الشوكولاط البيضاء يعني واجدة، يعني دايبه ومحطوطه قدامكم في شي sachet باش ديروا بها هاد الخطوط وتلمسوها هكا، شفتوها قبضت راسها صافي غادي تبداو تقطعوها. في التقطاع هكا غادي تقطعوها هكا على طول في الاول، ومن بعد ديروها مربعات ولا ديروها مايلة في التقطاع، نتوما والاختيار ديالكم يعني التقطيعه. الرخامه راه كتعطي واحد الكمية كثيرة احسن من نتاع الكاوكاو، وكتجي زوينة. انا ما كتخطانيش في الاعياد وفي المناسبات. كتجي زوينة وهشيشه، وداك القوقاو مقرمش فيها، يعني كتجي رائعة. وعواشركم مبروكه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.